السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. نهار جديد، فيديو جديد، ان شاء الله يلقاكم بكل صحة وعافيه يا رب. الحال اليوم بزاف راهو شباب، راهي 7:15 هكذاك تاع العشية. جو يعني تقدر تقول جو ربيعي في juillet، ما كاش سخانه بزاف، نسمه باردة. جوزنا ايامات شوية سخونة، mais اليوم الحمد لله كاينه نسمه، ما شعناش même pas la clim في الدار، donc الحمد لله الحال كان بزاف شباب. donc هاد الفيديو الهدف تاعو هو باش نجاوب على بعض الاسئلة. كاين ناس بعثوا لي في الانستغرام، سقساوني بعض الاسئلة على الحجاب، على تربيه الاولاد، et en même temps قلت نهضر لكم بالنسبة للناس اللي راهم جايين لهنايا ويقول لك واش هو، شحال لازم نجيب معايا دراهم comme budget. نهضر على les résidents permanents surtout، باش هذوك les 3 mois de carence لازم لكم budget. كيما راكم عارفين لازم تجيبوا معكم une certaine somme باش تقدروا تعيشوا بها هذوك les 3 mois de carence en attendant que يعطوكم les allocations، ولا عندكم دراري تبداو تخدموا ولا ديروا formation، ولا يعني en attendant يكون عندكم مدخول. donc راكم عارفين باللي كي تجوا من الجزائر لازم لكم une certaine somme. انا نحكي لكم، جيت في 2020، جبنا معنا une somme de 6000 euros، mais دركا صراحة كلش غلا. يعني déjà من 2020 لهنايا الكرا زاد، الماكلة زادت، donc ديروا حسابكم تجيبوا un peu plus au moins باش تكوفريو هذوك les 3 mois de carence وتكونوا à l'aise. هذه هي. والنصيحة تاعي تانيك بالنسبة معناتها الدراهم قد ما تقدروا تجيبوا جيبوا، قد ما تقدروا تجيبوا تجيبوا، وغير تلحقوا. كما قلت لكم في la vidéo تاعي تاع les démarches administratives، اني نسيت ما قلتش على تحطوا ال dossier تاع les allocations تاع الدراري اذا عندكم الدراري. c'est très important غير تلحقوا توجدوا ال dossier وتبعتوه، باش هكا au moins ما يجوا يخلصوا دوك les 3 mois يكونوا قبلوكم وتدخلوا في ال système، يوليو يفرسيو لكم les allocations. بالنسبة les allocations يعطوهم للام، يفرسيوهم في ال compte تاع الام، sauf ولا درتو un compte commun مع les parents، الزوج والزوجة يديروا le même compte، ما يفرسيوهم في هذاك ال compte. mais اذا كان عندكم compte séparé، هنا les allocations يروحوا automatiquement عند la maman. donc نسيت في هذيك الحلقة زيدوا le point تاع déposer le dossier ولا envoyer le dossier pour demander les allocations تاع الدراري. واذا ما عرفتوش كيفاش، parce que عندكم les allocations لازم تبعثوا pour ال fédéral وتبعثوا pour ال provincial. اذا ما عرفتوش، كاين des organismes qui aident les nouveaux arrivants باش يديروا هاد les démarches administratives، et entre autres يعلموهم même، يعاونوهم même pour les allocations. انا صراحة j'ai eu recours لهاد l'organisme، اسمه واحد l'organisme اسمه ALPA. C'est un très beau organisme. انا عاوني بزاف، que ce soit في les démarches ou bien que ce soit في la recherche d'emploi، عاونوني بزاف. donc ننصحكم به، اسمه organisme ALPA، ALPA. دوك نكتبه لكم في لتحت في la description. donc تقدروا تتصلوا به ويعاونوكم باش تخدموا le dossier تاع les allocations provinciales et تاع كندا هكذا. donc هاد le point زيدوه، راني نسيتو l'autre fois في les démarches administratives. c'est très important ديروه، غير تلحقوا ديروه. donc كيما قلت لكم، c'est très important هاد la demande تاع les allocations، غير تلحقوا ديروها. هذه حاجة. بالنسبة لل budget، كيما قلت لكم، لا تقدروا تجيبوا un peu plus، غير جيبوا قد ما تقدروا تجيبوا جيبوا، parce que l'inflation كلش زاد، الكرا زاد، الماكلة زادت. donc au moins تكوفريو هذوك les 3 mois اللي تكونوا فيهم ماشي قاعدين، معناها ولا تيم les démarches، ولا en attendant تصيبوا خدمه، en attendant تنسكريفيو في كاش formation باش تجيكم la bourse ولا. هذه هي. وانا ننصحكم انكم تقتصدوا في هذيك les 3 mois، parce que هنا c'est un pays de consommation. لو كان ما تشدش روحك تبداي غير تصرفي، غير تصرفي. هنايا كل حاجة t'incite باش تشري، شغل كاين des promotions، des rabais، تقولي هادي c'est une bonne affaire نشريها، alors que des fois ما تحتاجيهاش même pas. donc vous faites très attention اللي راهم جايين لهنايا. باش تيكونوميزيو ال budget تاعكم le maximum. Vous faites attention au budget، ما تخلوش la tentation تديكم تروحوا تقعدوا تشريو وتصرفوا في دراهمكم. عندكم un objectif، نتوما راكم لهنايا عندكم un objectif. كي تولي تخدم، يولي عندك مدخول، تولي à l'aise، تما قال الاخر شري وحوس وديروا واش حبيت. Mais هادوك les 3 mois، vraiment vraiment سيو تشدوا روحكم le maximum، اشرو غير nécessaire وحتى en attendant ربي يفرج. هذه هي بالنسبة لل budget و les allocations. بالنسبة للحجاب وتربيه الدراري، نبدا بالدراري. شوفوا هنايا، هنا ما يمكنش يجوا يدوا لك الدراري بلا ما هكذاك قاعدة في الدار يطبطبوا يرفدوا لك ولادك. انا هذه ما صراحة ما شفتهاش وما donc صراحة ماشي حاجه، c'est pas normal تكوني قاعدة يجي يخطفوا يدوا لك الدراري، يعني هذه ما كاش منها. وكاينه même وحده نعرفها تخدم في هذا ال service تاع هادو ما تاع DPJ، هادو اللي تاع الدراري. هضرت معاها، هي c'est une Algérienne، قالت لي ما كاش منها، قالت لي ما كاش منها يجيو هكا يدو الدراري بلا سبه. هنايا الدراري عندهم بزاف حقوق، هنا الدراري عندهم بزاف حقوق، والدراري اصلا هنايا اللي متربيين هنا يعرفوا حقوقهم. كش ما دير له تهضر معاه ولا يقول لك ما تهدرش معايا هكا، ما ديرليش هكا، je vais déposer plainte. يهضروا، يعني معناتها هنا ما شاء الله كيفاش مربينهم، يعرفوا حقوقهم خير منا حنايا الكبار صراحه. Donc الدراري هنايا وقتاش يدوهم؟ اذا كانوا معنفين، اذا كانوا مهملين، يشوفون بلي هاملينهم. وهنايا الناس كاع تربي معاك، معناتها الشيخة، الأستاذ، ولا شاف وليدك ماشي لابس مليح ولا مهمل ولا شاف فيه زعما شغل آثار تاع ضرب ولا حاجة، sûr راح يشكي، sûr راح يبلغ، يدير un rapport ويبلغ. Donc هنا la société كاع تربي معاك، الجار كيف كيف، اذا لاحظ كاش حاجة كيف كيف. Donc كيما قلت لكم، الجار كيف كيف، اذا لاحظ كاش حاجه، يسمع العياط، يسمع الضرب، يسمع كذا، يبلغ الشرطه، يعيطوا. معناتها هنايا الناس كامل تربي معاك، وما كاش هذيك انا ما دخلنيش وما على باليش، ماشي وليدي، خاطيني، ما دبر راسو. Non، هنايا يلاحظوا اي حاجه، اي تصرف غير طبيعي للطفل، يشوفوه مهمل، يشوفوه معنف، يبلغوا عليه. هنا في هذه الامور اللي تتدخل هذيك تاع حماية الطفوله، ويجيو للدار قبل يديروا rapport ويشوفوا الطفل كيفاش هو عايش et tout ça. من تما اللي باش يديروا un rapport، يفتحوا dossier ويديروا un suivi، donc باش يشوفوا ينحيوه ولا لا لا. Donc باش يكون وليدك لاباس عليه، قاعدة في امان الله، يجيو يطبطبوا يرفدوا لك ولادك، هذه ما كاش منها صراحه. هذا بالنسبة للنقطة تاع الاولاد. بالنسبة للحجاب، انا déjà اصلا وحده محجبه، دايرة الخمار. Donc كيما قلت لكم، انا اصلا دايرة الخمار ونخدم ودرت formation، قريت وخلوني نخدم دركا والحمد لله. Donc الحمد لله ما كاش مشكلة من هذه الناحيه. و déjà انا اصلا مانيش دايرة الخمار تاعي كعائق، ومانيش دايراتو زعما شو مانيش دايرة روحي بلي زعما راني محجبة عندي des limites ولا زعما نخاف، ولا ما عندي علاه نخاف. جيت لهنايا الحمد لله بحقوقي، جيت بقرايتي، جيت بال expérience تاعي. Donc وانا ننصحكم البنات اللي دايرين الخمار، انتيا اصلا لازم تتقبلي الخمار تاعك، وانتيا ما ديريش الخمار تاعك باللي عائق، ما راهوش عائق. و sois fière de toi وبيني روحك بالخدمه، ولا تقراي بيني روحك بالقرايه، ولا تخدمي بيني روحك بالخدمة تاعك، تكون خدمة متقنه، تكوني انسانه امينه، تكوني انسانه تاع ثقه، ما تخدعش. Donc بيني روحك في هذا الشيء، في هذا le côté، فهمتوني؟ Donc ما يعني ما ديروش في بالكم هاد الامور، هذه الامور تجوزوها. و déjà même حنا في la formation تاعي هذيك اللي درتها تاع ال cégep، في la fin تاع la formation دائما يهضروا لنا على le marché تاع l'emploi وكيفاش تخدم CV، كيفاش دير l'entrevue et cetera. وكان عندنا prof، واش قال لنا؟ قال لنا عمركم ديروا le foulard comme un obstacle، معناتها ما تقولوش بلي c'est un obstacle. فهمتوني؟ وهنا في كيباك الامور اللي ما تقدريش تخدمي فيها بالخمار راهي واضحه، القانون راهو واضح. donc معناها شغل ما عندك d'autres secteurs تقدري تخدمي فيهم. الحمد لله كاين beaucoup de secteurs، كاين beaucoup d'entreprises qui recrutent. معناها ما شاء الله، انا l'entreprise اللي نخدم فيها ال pharmaceutique هذه، والله ما شاء الله البنات اللي دايرين الخمار تما ما نقدرش نقول لكم شحال كاين، بزاف يخدموا تما، وبنات ما شاء الله compétentes وشادين des postes de responsabilité. معناها c'est pas un obstacle. هذه هي، معناتها نحيها من راسك que الخمار c'est un obstacle. donc هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، شوية قصير mais يعني ان شاء الله يكون مفيد. donc كما قلت لكم، تكوبالي الفيديو مش عارفه علاش. donc كما قلت لكم، انا ما يهمنيش الفيديو يكون طويل ولا قصير، انا قد ما يهمني كمية المعلومات اللي تكون فيه. والله لو كان فيه 5 دقائق فيه بزاف معلومات وتخرجوا بفايده ولا بمعلومة ولا بنصيحة ولا نقدر نجاوب على بعض من الاسئلة تاعكم، هذاك هو الفايدة تاعي. donc هذه هي، وقولوا لي في التعليقات واش تحبوا نهضر لكم في الفيديوهات القادمة تاعي ان شاء الله. هكذا خوتي، ايا بالتوفيق ان شاء الله وربي يسهل عليكم كاملين. مع السلامه.